ليش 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 ليش؟ ليش غيري يشمك واني اغار؟ تعوفني وتقدر بدون ليش يا ثالث عيون؟ ليش ما قلت من الاول؟ ابتعد وانساني. ليش ما قلت من الاول لا تدق بيباني؟ ليش من بعد الحنين وقصة كتبتها السنين جاية تقولي لي انسى في حياتي شخص ثاني؟ ليش ما قلت من الاول في حياتي شخص ثاني؟ ليش من كنت احترق ما جيت يمي؟ هسه راجع من طفيت، من كنت محتاج لك شو ما لقيتك، من بديت انساك جيت. ليش هيك تسوي يا معود؟ شجاك من رحت خليتني لهذا وهذاك، ردت اموت وقمت اخربط بالعلاج، خاف واحد يدري ميت.